السلام عليكم اصدقائي ديالي الاعزاء، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. شحال هادي ما فيديو، غبرت عليكم، جيت وجبت معايا الجديد. الاخوان، كما كتشوفوا هو هذا المحل، هو هذا اللي غادي يتفتتح اليوم في العشيه. مرحبا باي واحد بغى يجي عندنا، مرحبا. المحل الاخوان انتم كما كتشوفوا ها هي التليليجه. انتم احنا كما كتشوفوا اللحم راه ما نذكروش عليها، الحاجة باينه، يعني المتابعين ديالنا الكرام راه عارفين السلعه. هانتوما واحد الملاحظة الاخوان، دابا هي البدايه، ان شاء الله القادم افضل. يعني دابا حاولنا نوجدوا maximum مع الوقت كما كتعرفوا. هانتوما هذا la dinde، كاين الدجاج، كاين la dinde مشرمل، كاين الدجاج، كاين الفخيضات، اي حاجة يعني كتعلق باللحوم البيضاء كاينه، كذلك اللحوم الحمراء كما كتشوفوا. يعني اليوم 31 في شهر 8 2024 غادي يكون الافتتاح ان شاء الله في العشيه، يعني مع 5 تقريبا، ما بقى والو غيجيو عندنا الاصدقاء ديالنا. مرحبا باي واحد بغى يجي عندنا. كما قلت لكم الموقع الاخوان، غادي نوريكم الموقع كما كتشوفوا كلشي كاين الاخوان. هانتوما les sauces هما تا هما كاينين، les saucisses بقري دجاج، هانتوما les quiches تا هما كاينين، كبده، اللحم، هانتوما شي حاجة qualité اللهم بارك. هانتوما الاخوان المحل من برا هو هذا كما كتشوفوا، مجزرة البركه. بالنسبة للموقع الاخوان، يعني موقع باين، صحاب سلا، الناس ديال سلا راه غيعرفوا. حنا في بطانه، طلعه ديال البلاطو كما كتعرفوا، ها هي الطلعة نيشان كتطلع، طلعه ديال كارفور. كارفور الاخوان راه هو كارفور ديال البطانة راه هو. وهنا كاين اكديطال clinique راه معروف، اكديطال اللي كاين في سلا. حنا هنايا يعني كما الا طلعتي من البلاطو من التحت خلينا على يديك اليسار مجزرة البركة، حدانا اورونج. هانتوما مجزرة البركة، يعني الناس ديال سلا راه بطانة راه معروف هاد البلاصة هادي. هانتوما كما كتشوفوا طلعة ديال البلاطو، كاينه الرومبا تما، تفوتها واحد شوية وغتلقى مجزرة البركة. مرحبا بأي واحد يجي عندنا الاخوان، مرحبا به. وانتم كما كتشوفوا ولا جيتي من الفوق على طريق كارفور، ها انت كتهبط نيشان كتلقانا على يديك اليمين. ها انتم هو اكديطار راه كارفور كيبان الاخوان كما كتشوفوا الزجاج اللي كيبان ديال كارفور. وحنايا السريع وهو المحل. مرحبا باي واحد بغى يجي يزورنا، مرحبا به. ها انتم المحل هو صحاب الطنجيه تا هما راه كاينين، الشوايه، اي حاجة بغيتيها مرحبا بك. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو الاخوان، ما تنساوش ال like، خليو لينا الاخوان كومونتيرات دعاو معنا بالتيسير، والله يسهل على الجميع الاخوان. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ان شاء الله مرحبا باي واحد بغى يجي عندنا.